انت عندك رجلك الشمال؟ هو المفروض ان الشمال اطول اعتقد. عشان اليمين بلبس فرشه اكبر من التانية. اوكي، بسنة صغيرة على فكرة، مش بسنة كبيرة. ماشي. هطلب منك لو سمحت تنام على جنبك. نزل تحت شوية. كمان شوية. اطلع قدام شوية. ايوه. نام. خد نفس كبير. طلع. واحد تاني. طلع. اقفل اللي تحت. نفس كبير. طلع. انزل تحت شوية شوية. انزل كمان تحت. كمان شوية. يس. نفس كبير. خد نفس تاني كبير. اقفل سنانك وشفايفك. واحد تاني. وصلت لغاية فين؟ حلو أوي. فوق خالص. فوق خالص. نفس كبير. طلع. نفس تاني كبير. طلع. طلع. يس. نفس تاني كبير. طلع. طلع. نفس تاني كبير. طلع. ننزل تحت شوية زي ما كنا في أول تيست رجوع. بس زي ما كنت بس.
ضمهم على بعض. قوم واقف لو سمحت. حاسس بإيه؟ احسن كتير. حوضك. بس ممكن تشيل الفرشة؟ انا مش لابسها اصلا. مش لابسها؟ ما بلبسهاش. انت حاسس بإيه؟ انا فاهم، انا عمري ما حسيت ان هي دي المشكله. انا المشكله طول عمرها عندي في الرقبه بص يمين. وفي نص الظهر طب ايه رايك بص حاول تعمل سكويز يمين وشمال بالراحه. كده. اه. ايه الاخبار؟ اوكي.